السلام عليكم، معكم إلياس زرقان من قناة إيزيد كولونيل. اليوم غنلعبو في لعبة ديال كيما كتشوفوها هي هنا ستيكمان داون ويل اوتوكروس. نديو فيها جي أول مرة كنلعب فيها. شوفو شو مطور زين، تبلي هذا نجربوها كي جايرة. مزيان هاكا الله. خليو معكم واحد اللايك وتابوناو معنا في لاشين باش تجيونا على قبل الفيديوهات اخرى. واه لبس ضوات من داك الشر. نيو ريكورد. يا هاد اللعبة ديال شركة جين ووركس كنت فايت لايحة على الفيديو ديال شركة جين ووركس، هو ستيكمان سوكر. الا كنتو شفتوه 2018 اصدار ديالو جديد. هاكا ماشي حتى الاخر عاد باش نبدلو الموتور. نجربو الدباب نتبه. نوري شحال صعيب على راسو كاع. ولا لا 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 ولا وري. إني زين حلو الأمور. الدقرع زين هاد الموتور. حناني حاول.
نحيدو هاد الموتور، قلت له موتور خر. نمشيو نديرو هذا باين يعمل مزيان. بندوزو هاد الليفل ونكونو قد كملنا الفيديو. ندوزوه على تادك الجرس سابج دي خلاص بسبعتر انا وتينك. وريك يا غادي الموتور واش الموتور. إذا نكون قد سالينا الفيديو، خليو معاكم واحد اللايك وتابوناو معنا في لاشين باش تحفزونا على قبل نصيفطو فيديوهات أخرى. بسلام.